طب ولادك بيسمعوا ايه؟ ولادي بيسمعوا دلوقتي اللي هي بقى ال بيسمعوا مين مثلا؟ لا هما الايام دي بقى مشغولين شويه بمحمد رمضان. تحس استاذ عمرو ان كل وقت بيبقى لهم حد. دلوقتي محمد رمضان. دلوقتي محمد رمضان. وقبل محمد رمضان؟ قبل محمد رمضان يعني كنت تبص تلاقيهم مثلا ايه داخلين الحاجات اللي هي زي الجو النظام اللي هو الدرامزات ده والحاجات دي. درامز. الجو ده. محمد رمضان بيغني اغاني يعني شويه قريبه من المهرجانات. كل المدارس يعني هقول لك ايه ده المدارس الاجنبيه دلوقتي بتشغل لهم مهرجانات. بدل ما يشغلوا لهم النشيد الجمهوري. ده بسطك ولا مضايقك ولا ايه رايك ولا بتقول لهم ايه؟ مضايقني. مضايقك؟ بصراحه مضايقني كمان. ده مش مضايقني بس يعني خليكي حاسه ان اللي جاي وحش. بس وانت صغير ما كانش مثلا والدك او والدتك او حد من اهلك وانت صغير مثلا لما بتسمع نوع معين من الاغاني كان برده مش مبسوط ساعتها؟ لا انا في اول ما بدات اغني محدش في العيله اساسا طقني. والله والله العظيم يا استاذ عمرو. لحد ما يمكن عملت طنجريت ولا طنجريت انت فاهم بقى جو المشايخ. عشان تطلع من مشايخ لغنى فدي نقله صح. صعبه شويه. صح. بس مثلا واحنا على ايامنا واعتقد ان احنا نفس الجيل كده طارق طبعا. يعني كان مثلا العدويه ده بالنسبه لنا يعني ازاي تسمع عدويه يعني عيب انك تسمع عدويه. دلوقتي عدويه برنس. يبقى الدنيا اتغيرت للاسوء ولا مش للاسوء؟ مش عارف قول لي انت. ما انا طالما كنت في الاول خالص الكلام اللي بيغنيه على الاستاذ احمد عدويه كانت الناس بتقول الكلام ده وحش. لما يجي وقت على الكلام ده دلوقتي يبقى احسن من اي كلام متقال. يبقى اللي موجود ايه؟ بالظبط. بس مش شايف انه على طول الجديد بيبقى مرفوض من الناس اللي بتاعت اللي قبل يعني بيبقوا رافضين اي حاجه جديده وخلاص مش متعودين عليها؟ لا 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 ما انت لما تديني حاجه جديده اديني حاجه فيها مزيكا، حاجه ابقى عارف حتى اللي بيقول ده ايه. طب في الاغاني يعني المعاصره دلوقتي يعني مثلا عمرو دياب، تامر حسني، حمائي، مين بيعجبك اكتر يعني؟ حمائي. حمائي. طب مش عايزين وتامر من ضمن الناس يعني اللي انا بعتبره ما بينامش. دقوب على طول بيشتغل شغال على نفسه. يعني انا نفسي في حياتي وحق النعمه دي ان انا يعني اعمل 20% من اللي بيعمله تامر حسني. طب ما نوجه له تحيه ونقول له طبعا عيش بشوقك. بقول له عيش بشوقك وبقول له كل سنه وانت طيب. لا بالغنى. انا غنى حرام عليك. كوبليه خلاص. كوبليه اكل خلاص. حرام عليك.